سلمي لي كثير كثير عليه. هذا الرد اللي هلا انا عم رده عن كل ردودك، وبتعرفي انت ردودك، okay؟ والواضح انك بتعرفيني. على كل اخذتي نصيبك. شاركتكم التمرين، فبس مو مزبوط هيك، مو مزبوط الرد ولا شو؟ تعي جنبي حبيبتي، تعي تعي حبيبتي، تعي، صار لي غايب كثير عنك. شوي شوي. لا لا تمام تمام. سلم ايديك. لا لا سخنتي حلو. لا صحتين. لا مزبوط ولا لا؟ هلا بنرجع لموضوعنا انا وانتم. ايش كنت فتحي؟ الهيبة وقت بتطلع، وقت اللي بتعرف تأمن مستقبل أولادك، بتعرف كيف تحافظ على عائلتك، بتعرف كيف تربي، هاي الهيبة. مو الهيبة بال reaction ات أو ما دخل. أنت هيبتك الناس بتحترمك عند اللي بتشوفك بالفعل أنت قادر تعمل، قادر عامل شيء حلو، من كان من قد أخلاق حالك كمان، قد حالك، من أخلاق، بشوفوا أخلاق أولادك، بيحكموا بيقولوا لك الله يرحم اللي رباه. التصرفات والاحترام. مو ببعت، مو بربي ولد يجيب لي المسبة أو يجيب لي الشتيمة. أنا ماني قادر هلا فوت على الخاص واشتم مثلا، مثل ما البعض بيفوت بيشتم البعض، يعني الذبابات الصغار. فهاي اللي رديت عليها، اي والله هلكتني يا اخي، مستلمتني ليل نهار ليل نهار، وجع وجع يشيل حنكيك. relax relax يا عمري. امشي حماتي سلامتك. موصل على خرطوم مي ولا موصل ولا. مو بقول لك هذا المثل، وردة خلفت شوكة وشوكة خلفت وردة، مو شرط انه يكون كان والده ميت الله يرحمه، نحن ما الله يرحمه، ميت ما بتجوز عليه غير رحمه، واذا عايش الله يسامحك، الله يسامحك على هالخلفه، ريتك جايب خرطوم مي. يعني في اساس صح، في اساس صح. صح. فهون شو بيصير؟ واحد بينحرف كذا، شباب وكذا وطياشه، وبناخذ قرارات نندم عليها بعدين وما بعرف شو، نرجع بعدين للسكه الصح. ليش؟ لانه اساسنا صح، لانه اهالينا ربونا صح. ايه نعم. فنتعب، تعبوا على اولادكم، لو شفتوه مثلا انحرف ولا كذا خلص بيرجع. انا خذوها مني، خلوني انا هيك والله العظيم انا بشيء بس، ولكن والله الحمد لله، والله تربيتي يعني الحمد لله رب العالمين. يا عمري. الله يطول بعمر اهلي واهاليكم يا رب. يا رب. بس هي يعني والله انجبرت انا، سامحوني، انا والله ما يعني ما بحب لا اغلط، وما غلطت انا، عارفين انا ما غلطت بالرد، بس والله جبرتني، خلتني فوت فيها بالعلن هيك، اخليكم حتى انتم تعطوها الفيد نصيب. كل فعل له رد. معلش، ماني انا على طول رايق لك، ما راح اخذك بالاحضان دائما، يعني مين ما كنتي تكوني. عادي حبيبي عادي، انا بشر مثلكم يا اخي، هي بشر وقت بتغلط فيها الله المستعان.